لك ارجعي اختي، ارجعي. شوفي لك في واحد كاشف نار، ارجعي. شبكوا؟ ما بعرف، في واحد واقف على الاسطح وكاشف بيتنا. مين هو؟ ما بعرف، يخرب بيته رعبني. يلا يلا، وينكم يا مو؟ طلع شوف مين على الاسطوح، طلع بدون لا احم ولا دستور هالقليل الناموس. بدر؟ لك شو عم تساوي على الاسطوح بدر؟ عم صلح المزرعة سيد عصام. لك شو عم تطلع بدون ما تقول يلا؟ أنا لك يخرب بيتك لساتك واقف. أنا ولك انزل، لك انزل انزل لفرجيك يا كلب، انزل.